حي حي. ترجع ترجع. السلام عليكم. السلام عليكم. شكر الله لكم على حسن كريم الحبيب. ما شاء الله شباب. السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام. ما دون مولانا عبد الحق ما شاء الله شباب مثل الاول ما شاء الله لانه ياكل كباب. طيب تعالوا. السلام عليكم. من يرشدهم إلى الطبقة الثالثة؟ أنتم إن شاء الله تقيمون في الطبقة الثالثة تفضل إلا 10 طلاب. تفضل تفضل. طيب مع أمتعتكم. المساهمون تفضلوا. المساعدون انتظروا قليلا. نعم. المساهمون تفضلوا. المساعدون كل من المساهمين جديد أن يرجعوا. تفضلوا في الطبقة الثالثة إن شاء الله. لا نحن نريد 10 مساعدين ينزلون.